السلام عليكم. غنديروا ان شاء الله ريزومي ديال النومر كومبلكس. غنشوفوا كيفاش شنو هي شنو هو النومر كومبلكس، كيفاش نلقاو الكونجوغي، كيفاش نلقاو يعني لي ريلاسيون بروبريتي ديالو، لارغيومون، يعني كاع لي تروك اللي غادي نحتاجو في لي نومر كومبلكس غادي نشوفوهم ان شاء الله في هاد لا فيديو. فوالا يعني كاع اللي غنحتاجو في الوطني كيفاش يعني نسلكوا راسنا في لي زيكزيرسيس. فوالا دونك اشنو هو قلنا النومر كومبلكس؟ هو يعني كيما شفتوا هو زاد، يعني ديفينيسيون، يعني l'écriture ديالو في هو زائد égal à x plus y tel que x يعني y واحد الكوبل كاين في r. فوالا هذه هي l'écriture algébrique ديالو tel que يعني الريال يعني البارتي ريال دو z هي x et l'imaginaire يعني البارتي imaginaire de z هي y. فوالا علاش؟ لان عندي انا لو بلان كومبلكس. فوالا هنا كاين ار وهنا كاين اي ار لي بارتي يعني لي بارتي ايماجينير كاينين فهاد يعني فهاد لاكس ديال الاراتيب، وهنا ديال الاوفسول لي زابسيس كاين لي ريال ديالو. والنومبر كومبلكس كيتمثل بحال هكا. دونك هنا هاد البارتي هادي كتسمى اكس وهاد البارتي هادي كتسمى اكغيك وهذا هو زد. فوالا دونك يعني تيل كو لو موديل ديال زد، يعني لو موديل ديالو شنو كيساوي؟ هو هاد البارتي او كاري زائد هاد البارتي او كاري، يعني هي هاد المسافه هادي. هذا هو النومبر كومبلكس، يعني الموديل ديالو هي اكس، يعني لو راسين ديال اكس كاري بلس ايكغيك كاري. فوالا لو كونجوغي، يعني الكونجوغي ديالو، الكونجوغي هو فين ما لقيت هاد بلس اي يعني تنقلب هاد لو سين هذا، يعني هاد الاشاره كنقلبها. دونك زد لو كونجوغي دو زد يعني هو زد بار اشنو كيساوي؟ هو اكس موا اي ايكغيك. فوالا هذا هو لو كونجوغي. دابا غنشوف علاقه بين غنشوف دابا لا غولاسيون بين زد اي زد بار. دونك البروبريتي، واحد البروبريتي بين زد اي زد بار. اون زد في زد بار اشنو كتساوي؟ كتساوي يعني لو موديل بيان سي لو موديل او كاري. دونك زد في زد بار هي لو موديل او كاري. علاش؟ كار عندنا زد يعني اشنو شفنا زد هو اكس، يعني هو اكس بلس اي ايكغيك. فوالا وزد بار كونجيغي هو اكس موا اي ايكغيك. فوالا دونك زد في زد بار، زد في زد بار اتيغال هذا في هذا سي اكس بلس اي ايكغيك، يعني مضروبه في اكس موا اي ايكغيك. هذه اش كتساوي؟ هي اكس كاري، الا حسبتها غتعطيني اكس كاري بلس ايكغيك كاري بلس يعني اكس اي ايكغيك موا اكس اي ايكغيك. دونك هذه غتمشي مع هذه، دونك كتبقى لي هي اكس كاري يعني بلس ايكغيك كاري. وهذه شنو هي؟ دونك زد شنو لقيت؟ زد بار هي اكس كاري بلس ايكغيك كاري. وشنو هي هذه؟ هذه او كاري، هي لو موديل دو زد او كاري. فوالا هذه هي لا غولاسيون بين زد اي زد بار. دابا غندوز لواحد البروبريتي كيفاش نلقى هذاك باللي يعني واحد نومبر كومبلكس راه يعني كاين في ار و بيرمون ايماجينير. فوالا دونك امتى غنقول انا راه لو نومبر كومبلكس؟ يعني كاين في ار، يعني امتى يكون كاين في ار؟ يعني زد كاين في ار يعني ايكيفالون ديالاش ديال يعني البارتي، يعني سيتادير يعني امتى غيكون لنا هذا النومبر كومبلكس راه كاين في ار الا كانت سي يعني البارتي يعني ايماجينير دو زد كتساوي زيرو. فوالا وزد الا كاين في اي ار يعني سيتادير بيرمون ايماجينير يعني ايكيفالون باللي الريال ديال زد ايتيغال زيرو. فوالا دونك هادشي غنشوفو انا بروبريتي. دونك شنو قلت باللي زد، باللي قلت انا باللي زد، دونك زد عندي زد كاين في ار ايكيفالون باللي الريال باللي ايماجينير دو زد كتساوي زيرو. دونك هذاك زد كيتكتب هنا زد يعني غتكون عنده غير بارتي يعني ريال ايتيغال اكس. فوالا il existe واحد هاد اكس كاين في ار. فوالا هذا هو زد ايتيغال اكس. دابا ندير ليه لو كونجوغي. دونك زد بار
اتيغال هنا هي اكس موا هنا هي لو كونجوغي ديال اكس و اكس تان ريال ما كاينش هنا اي يعني ما عنديش موا هي اكس دونك هي زد دونك يعني زد غنخرج واحد بروبريك زد الا كاينه في ار غنقول راه يعني زد هو زد بار دونك الا طلبوا مني قال لك مونطري بلي واحد النومبر كومبلكس كاين في ار سوفي باش نمونطري يعني يكفي باش نبين بلي زد هو يعني بلي زد هو لو كونجوغي ديالو دونك زد ايكال زد بار دونك هنا بروبريتي الثانيه ملي قال لك مونطري كو مثلا زد ايماجينير كاين في اي ار دونك سيتادير الوغ يعني يعني الا كان زد كاين في اي ار سيتادير راه البارتي الوغ يعني راه البارتي ريال ديالو دونك ريال دو زد ايكال زيرو يعني اشنو كيعني لي هذا بلي زد ايكال اي ايكغيك دونك كاين غير واحد ايكغيك كاين في ار تيل كو زد هو اي ايكغيك دونك ندير ليه بار ديالو دونك زد بار اشنو تولي هي موا اي ايكغيك فوالا دونك موا ايكغيك ونجمع هذا مع هذا دونك زد الوغ زد الى جمعت زد مع زد بار اشنو غيعطيني هذا زائد هذا دونك هي اي ايكغيك بلس اي ايكغيك ايكال زيرو دونك الى قال لي بين بلي زد راه كاين في اي ار اشنو غنبين ليه غنبين ليه بلي زد بلس زد بار هي زيرو فوالا يعني هادي البروبريتي اللي غادي نبين ليه وغنقول ليه راه فريمون راه داك زد كاين في اي ار دابا غندوز ليكريتور écriture trigonométrique هنا écriture trigonométrique دابا هاد l'écriture trigonométrique كي كتكتب هي يعني ساهله كندير زد ايكالا واحد بوتي ار في كوس ديتا بلس اي سينوس ديتا فوالا تلك هاد لو موديل ديال زد هو ار فوالا اي ديتا شنو كيتسمى ارغيومون دو زد فوالا دونك هادي هي ليكريتور كومبلكس اكزامبل on a يعني on a z مثلا هي هي 1 بلس اي وبغينا يعني ليكريتور تريغوميتريك اشنو غندير نبدا بلو موديل هو الاول يعني الموديل ديال هاد زد اشنو كيساوي هو راسين ديال 1 او كاري بلس 1 او كاري ايكال هو راسين دو 2 فوالا دونك يعني هاد زد دونك زد اكو ايكال هاد ار هي راسين دو 2 مضروبه فاش غنضربها في يعني غنحاول راسين دو نعمل بهاش غيبقى لي هنا يبقى لي باش نلقى واحد هنا يبقى لي واحد على راسين دو وهنا باش نلقى عاوتاني واحد في اي هي يعني هي واحد على راسين دو فوا اي فوالا يعني اش غتولي هي راسين دو ياك راسين دو مضروبه هنا 1 على راسين دو هي راسين دو سور 2 فوالا بلس racine de 2 sur 2 et فوالا واشنا هي لونغل هنا هذا كوس اشنا هي كوس ديتا هي اللي كتعطيني راسين دو 2 sur 2 والسينوس ديال ديتا تعطيني راسين دو 2 sur 2 دونك هذه تعطيني بلي ديتا شحال خصها تساوي هي بي سور 4 فوالا وهنا ديتا هي بي سور 4 دونك هادي يلاه نقول لك كتفيريفي ليا يعني ديتا هي بي سور 4 دونك لارغيومون دو زد هو شحال هو بي سور 4 فوالا دونك يعني تريغوميتريك ديالو كي غتكون هي زد ايكال راسين دو 2 هي راسين دو 2 في كوس
بي سور 4 بلس اي في سينوس بي سور 4. فوالا هذه هي ليكريتور تريغومتريك ديالو. دابا غندوز لي فورمول ديال دولار ولا لي غولاسيون دولار. عندنا لي غولاسيون دولار يعني اولا قبل ما ندير غولاسيون دولار ندير ليكريتور يعني اكسبو ديال نومبر كومبلكس. شفنا باللي زد ايتيغال اكس بلس اي ياك ها ليكريتور الاولى. شفنا زد ايتيغال ار كوس ديتا بلس اي سينوس ديتا. فوالا هذه ليكريتور هذه ليكريتور الجبريك ياك وهذه écriture trigonométrique. Donc c'est l'écriture trigo. Donc un chapeau écriture expo. Donc l'écriture expo de Z هي Z est égal à le petit r, c'est le module فاش مضروب في expo et data tel que le petit r est égal au module ديال z و ديتا هي l'argument ديال z. Voilà. Donc z est égal à r expo data. هنا واحد propriété اللي نعرفها على l'argument. on a argument ديال ديتا 1 يعني ديتا 1 فوا ديتا 2 هي شنو هي argument ديتا 1 بلس argument ديتا 2. يعني l'argument بحال ln يعني كيحول ليا البرودوي لا سوم. و l'argument ديال من ديال 1 سور يعني ديال ديتا 1 على ديتا 2 هي argument يعني argument ديال ديتا 1 نقص منها l'argument ديال ديتا 2. فوالا دونك يعني هادو بروبريتي ديال l'argument. غنجي قلنا ليكريتور اكسبونونسيال هي ار في اكسبو اي ديتا. دابا غنشوف غولاسيون بين زد الا زدت عليها زد بار. اون زد بار اشنو كتساوي هي اكسبو فما لقيت هنا اي ندير موا اي دونك هي موا اي ديتا. دونك الا جمعت دابا زد زدت عليها زد بار. فوالا دونك اشنو غتولي عندي سي يعني غتولي عندي هي ار دونك زد نزيد عليها زد بار غتولي عندي ار اكسبو اي ديتا بلس ار اكسبو موا اي ديتا. فوالا دونك قلنا هي نعمل هنا بار هي ار يعني غتولي في اي ديتا بلس اكسبو موا اي ديتا. وهاد اكسبو اي ديتا اشنا هي كوس ديتا بلس اي ديتا بلس اي سينوس ديتا بلس هنا عاوتاني اكسبو ديال اي ديتا هي كوس ديتا موا اي سينوس ديتا. غتمشي ليا السينوس هادي بلس اي سين ديتا وغتمشي ليا مع موا اي سين ديتا. غتولي عندي هي ار غتولي عندي هي ار مضروبه في كوس ديتا مع كوس ديتا هي دو كوس ديتا. دونك اشنو تولي عندي نقدر نخرج واحد البروبريتي اللي هي زد نزيد عليها زد بار اشنو كتساوي هي دو ار ياك دو ار في كوس ديتا. فوالا دونك هنا كوس ديتا هو غيعطيني زد بلس زد بار على زد بلس زد بار على دو ار. وهاد زد بلس زد بار شنو هي اكسبو هي ار اكسبو اي ديتا بلس ار اكسبو موا اي ديتا ونقسم على دو ار وتمشي ليا هنا ار غتمشي مع ار وغتبقى ليا
غتبقى يعني غتولي عندي هنا سي كوس ديتا، هي غتولي عندي اكسبو اي ديتا، نزيد عليها اكسبو موان اي ديتا، نعقل عليها مزيان على جوج. فوالا ولا ميم شوز اشنو غندير، غتخرج ليا سينوس ديتا إتيكالا اكسبو اي ديتا موان اكسبو موان اي ديتا نقسم على دو اي. هادو شنو كيتسمى لي غولاسيون ديال اولر. فوالا دونك ها السينوس وها ديال الكوس. دابا غندوزو لابليكاسيون ديال ليكريتور يعني كومبلكس او بيان ليكريتور اكسبونونس ديال ليكسبونونسيال، هي الاخطاط. كيفاش يعني كنحولوا واحد الكوس او كاري لا سوم، ما فيش هنا الكاري ديال كوس ولا ديال سينوس. يعني قال لك مونطري كو كوس كاري يعني ديتاي تيكال 1 بلس. دونك اشنو غندير انا، عندي اون يعني اون الفورمي ديال دولار اشنا هي الكوس ديتا، هي اش كتساوي، هي اكسبو اي ديتا بلس اكسبو موان اي ديتا سور 2. فوالا دونك اكسبو اي ديتا بلس اكسبو موان اي ديتا سور 2. الوغ ندير الكاري هنا، كلشي او كاري. شنو غيولي هنا عندي كلشي او كاري، غتولي عندي هنا هي اكسبو اي ديتا نزيد عليها اكسبو موان اي ديتا سور 2 او كاري. اشنو هي كتساوي شنو، كلشي دابا غنديرها تولي هنا لتحت او كاري هي 1 سور 4. فوالا يعني عامل لهادشي كامل غتولي هادي اكسبو اي ديتا او كاري بلس 2 اكسبو اي ديتا اكسبو موان اي ديتا بلس اكسبو موان اي ديتا الكل يعني او كاري. هنا اش غتولي هي ديما كاين عندي 1 سور 4، هنا غتولي اكسبو، هنا غتولي 2 اي ديتا، هنا غتولي اكسبو اي ديتا في اكسبو موان اي ديتا هي هذه زائد هذه، هي اكسبو ديال 0 واكسبو 0 هي 1 يعني زائد 1 زائد اكسبونونسيال موان جوج اي ديتا. فوالا دونك هي اش قلنا، هي 1 سور 4 في اكسبو دو اي ديتا بلس 1 على هاد. عاد غنولي عاوتاني نطبق لا فورمي دورو بالعكس. دابا هي 1 سور 4 نخلي هاد الواحد نجيبو هنا وندي هادي عند هادي اكسبو دو اي ديتا بلس اكسبو موان دو اي ديتا. فوالا وهادي شنو كتساوي، هي 1 على 4. وشنو هي اكسبو، هادي بحال غتولي عندي ديتا، تولي ديتا بريم، بحال قلتي ديتا بريم هي دو ديتا. فوالا دونك غتولي عندي هي كوس. فوالا غتولي عندي هادي هي حيت عندي شنو، عندي الكوس ديتا هي اكسبو اي ديتا بلس اكسبو موان اي ديتا على جوج. فوالا غتولي عندي هي 2 هي 1 بلس وهذه نعوضها هي 2 كوس 2 ديتا. فوالا صافي دونك اشنو غتولي عندي هي كوس كاري ديتا اشنو عطاتني هي 1. فوالا عطاتني هنا سي 1 بلس هنا كوس 2 كوس 2 ديتا على 4. فوالا دونك كوس او كاري ديتا هي دونك غتولي عندي هنا هي 1 سور 2 كوس 2 ديتا نقسمها على 4. فوالا هنا عندي هنا نسيت واحد جوج، دونك هنا سي 2 هنا 2 هنا اكسبو اي ديتا في اكسبو موان اي ديتا هي 1 في جوج، دونك جوج هنا تولي عندي جوج هنا جوج، دونك سي 2 ونسامبليفي ب 2. دونك غتبقى عندي هي 2 هي 1 بلس كوس 2 ديتا سور 2. فوالا وهادشي
اللي بغينا حنايا نوصلوا ليه هو هذا، يعني كوس كاري هو كيساوي 1 بلس كوس دو ديتا على جوج. يعني هذه لابليكاسيون ديال لينياريزاسيون كنستعملوا فيها يعني ليكريتور اكسبونونسيال باش نلقاو يعني داك الاخطاط ديال الكوس كاري ولا سين كاري.